بسم الله الرحمن الرحيم. إن شاء الله هنكمل الرسائل التوعوية الخاصة بالإجراءات الواجب اتباعها للوقاية من فيروس أو من الإصابة بفيروس الكورونا المستجد. النهاردة إن شاء الله هنتكلم على آداب السعال والعطس. You have to cover your cough and sneeze to protect yourself against COVID-19. What are the prevention tips? Number one, you have to wash your hands frequently. غسيل اليدين بالماء والصابون. Number two, keep a distance. وزي ما اتفقنا السوشيال ديستانسينج مهم at least 2 meters أثناء التعامل مع الآخرين. Number 3, avoid touching your eyes, nose and mouth. Number 4, practice respiratory hygiene or what's called cough etiquette. آداب السعال والعطس. Number 5, stay at home if you are sick. وطبعا المفروض ان احنا جزء من المعلومة اللي بنوصلها للمريض امتى يتوجه لأقرب مكان للرعاية الصحية لو ظهرت عليه الأعراض الآتية: ارتفاع في درجة الحرارة، سعال، صعوبة في التنفس. Number 6, clean and disinfect frequently touched surfaces. تنظيف وتطهير الأسطح ده جزئية مهمة جدا، ودي هيبقى لها فيديو لوحدها. احنا we have to stop the spread of COVID-19. احنا زي ما احنا شايفين عدد الحالات تخطت 1,000,000 حالة الآن. أول نقطة وأهم نقطة clean your hands أو الهاند هايجين. واحنا دايما القاعدة العامة بنقول إن هاند هايجين saves life. والهاند هايجين ده يا إما بالسوب أند ووتر يا إما بالالكوهول بيزد هاند راب. والحقيقة السوب اند ووتر بيبقى مناسب لما في جميع الأوضاع، وخصوصا لو كانت الأيدي متسخة. أما الالكوهول بيزد هاند راب ما بيبقاش أفضل حاجة لو الأيدي متسخة، بيبقى الأفضل الهاند هايجين. بيبقى الأفضل to use soap and water. والمفروض الهاند هايجين ده بيبقى for at least 20 seconds. Wash your hands with soap and water for at least 20 seconds. الموضوع بقى اللي هنتكلم عنه اللي هو الكاف اتيكيت او cover your cough and sneeze. ليه؟ لأنه واحدة من طرق انتقال العدوى الرذاذ المتطاير أثناء السعال والعطس. دي أحد طرق انتقال المرض droplet infection when coughing and sneezing. فاحنا محتاجين عشان نقلل السبريد ان احنا نستخدم الكاف اتيكيت to cover your cough and nose with a tissue. ده لما يكون متاح، ولو لم يكن متاحا حضرتك في الحالة دي هتستخدم كمك. use flexed elbow. يبقى القاعدة العامة cover your cough when you cough or sneeze. Please cover your mouth and nose with your elbow or with a tissue. كويس جدا.
دي القاعده العامه. بعد كده حضرتك through your tissue in a waste basket، بعد ما تكح وتعطس في المنديل الورقي هترمي المنديل الورقي ده في سله المهملات وتغلقها. الاجراء اللي بعد كده after coughing and sneezing wash your hands for 20 seconds with soap and water، تغسل ايديك بالميه والصابون لمده 20 seconds، لمده 20 ثانيه. يبقى اذا cover your mouth and nose with the tissue when you cough or sneeze, throw the tissue in the basket, and or another alternative, cover your cough or sneeze into your flexed elbow. يبقى الخطوات بتاعتنا حضرتك بتغطي الانف او الفم اثناء السعال، او بتستخدم الكوع المثني، وبعدين بترمي المنديل الورقي في سله المهملات وبتغسل ايديك بالماء والصابون. الحكايه دي بنسميها ريسبيراتوري هايجين او كاف اتيكيت. بنختصر الخطوات دي في 3 كلمات: catch it and pin it in the basket and kill it by hand hygiene. حضرتك احنا دايما من ضمن النصايح اللي بنقولها للمريض، لو احنا عندنا مريض بيكح ويعطس المفروض ان هو يلبس ماسك اثناء السعال والعطس. Wear a mask if you are coughing and sneezing. برضو يجب أن نضع في الحسبان المحافظة على التباعد الاجتماعي، يكون في مسافة زي ما قلنا قبل كده 2 مترز ما بين الشخص اللي بيكح والشخص المتواجد أمامه. برضو من ضمن الرسائل اللي بنقولها لعموم الناس إنك أنت حضرتك ما تكحش في إيديك. Don't cough in your palms directly or when you are facing others. يعني حضرتك ما تكحش في وش اللي قدامك عفوا، ولا تكح باستخدام ايديك من غير ما تستخدم الكوع المثني او المنديل الورقي. ليه بقى؟ لانه حضرتك لو كنت مصابا لا قدر الله اثناء السعال او العطس وانت استخدمت ايديك بيرد كده بالشكل ده، هي بتتلوث، وبالتالي انت بعد كده لو لمست اي سطح فانت بتلوث السطح ده. لو جه حد بعدك لمس هذه الاسطح وبعد كده لمس his nose or eye or mouth, he can transmit the infection. يبقى القاعدة العامة cover your cough or sneeze, don't use your palms. Even if there is no tissue, use the flexed elbow. يبقى الشخص لما يجي يكح او يعطس يعني لا يكح مباشرة ولا يكح ويغطي الكحة باستخدام ايديه، انما يا اما يستخدم التيشو يا اما يستخدم الفليكسد البو. دي يعني دي الرسالة اللي احنا عايزين نوصلها، ان احنا المفروض ناخد بالنا كويس قوي من مسألة يعني آداب السعال والعطس. وشكرا جزيلا.